السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كايا ماب جابت لكم اليوم super promotion. كاين promotion هبال خاوتنا، كاين salle à manger هذه quatre chaises، كاين ال console هذه. في الاصل salle à manger هذه شحال دير؟ دير 10 ملايين و800، وهذه دير 3 ملايين و600، والصالون يدير 16 مليون و800. اليوم كايا ماب جابت لكم عرض تاع شهر رمضان، سومه هبال هبال هبال، بلا ما نهضروا على طابله اللي دير مليون و200. اليوم جبنا لكم عرض ما شاء الله ولا قوة الا بالله. جبنا لكم الصالون هذا ال magique كما عودتكم كايا ماب D30، كما راكم تشوفوا فيه complet، تقدروا تجيو حتى تشوفوه هنايا في ال showroom عندنا، مع salle à manger هذه quatre chaises مع ال console. شحال نديروا لهم خاوتنا؟ شحال؟ 23 مليون و100 الف، توصيل الكامل الولايات. مرحبا بالجميع والرجاء الاتصال بالارقام الهاتف.